طيب أفلم يكونوا أستاذ نبيل يبين لنا عن القرية هذه موجودة الآن. يقولوا في منطقة العلا بين المدينة والمدينة. لا هذه مدائن صالح، لكن قرية لوط البحر الميت. البحر الميت هذا يقولون إنه هو مكان قرى قوم لوط، إنه صار بحيرة مالحة. نعم ما أدري ولا كان فيها قولان ما أدري، إنما الآن عندي قول واحد. نعم ها وهذا مشهور إن هذا البحر الميت إنه هو محل قرية قوم لوط.